السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب، اليوم محاضرتنا هي عن السوينج ايكويشن اللي هي من واحدة من أهم المعادلات اللي راح ناخذها بالستابيليتي اناليسيز، واللي هي بالحقيقة تقيس لنا أو تعطينا العلاقة بين يعني التذبذب اللي يحصل بالدلتا during أو after أو before the fault. وقلنا بالمحاضرة السابقة الدلتا هي يعني الدلتا هي الزاوية أو إذا نريد نفهمها إنه هي التفاهم بين الفلكس الموجود على الروتور والفلكس الموجود على الستيتر، أو هي الزاوية بين التو فلكسز. كل ما كانت هذه الزاوية صغيرة يعني اكو تفاهم كبير بين الروتور وبين الستيتر، وبالتالي الفيلد ينتقل بشكل جيد، يعني هاي الماشين نسميها ستيبل. وكل ما تكبر الزاوية كل ما يكون الماتشنج بين دول التو فيلدز يكون أقل، وبالنتيجة قد الماشين تفقد الستابيليتي. فإذا احنا قلنا الستابيليتي دائما اللي راح ندرسه هو انجل ستابيليتي، وبالتالي دائما نشوف دلتا with respect to time، نشوف مقدارها حتى نحكم انه هل السيستم او هل الماشين هي stable or not. فالسوينج ايكويشن هي راح تعطيني هذا هاي العلاقة بين الروتور يعني خلينا نقول فلاكس، وبين السينكرونس روتيتنج اير جاب MMF. فهنا during طبعا during normal operation اكو زاوية محددة بين الروتور فلكس وبين السينكرونس اير جاب MMF، وبالتالي يعمل السيستم stable operation. لما يصير عندنا disturbance بالماشين او يعني او اذا كان للسيستم، لما يكون عندنا disturbance بالسيستم، فالروتور للماشين قد يكون accelerate او de-accelerate with respect to synchronous rotating air gap MMF. عفوا. فاحنا قلنا حسب نوع الفولت اللي يصير قد يتسارع الروتور وقد يتباطأ الروتور، لذلك الفلكس اللي موجود قد يكون يعني الزاوية اللي موجودة بين بين الروتور وبين السينكرونس روتيتنج اير جاب MMF حتكون مختلفة. فهنا حسب طبيعة الفولت، حسب وطبيعة السيستم بعد الفولت، قد الفولت هذا ما سبب تغير بالسيستم او بالجنريشن او بالاحمال، وبالنتيجة راح ترجع الدلتا الى حالتها السابقة قبل حدوث الفولت. او قد يكون هنالك تغير بالجنريشن او بالاحمال او بالسيستم، وبالنتيجة راح ترجع الدلتا الى قيمة مختلفة عن اللي كانت عنه. فإذا هنا هاي العلاقة هي أو هذه يعني الاختلاف بين التو سبيدز، هنا راح السوينج ايكويشن راح تعرف لنا اياه بشكل أوضح. أو هنا يعني حنشوف حسب يعني هنا حنشوفها يعني mathematical form. فلو نجي هنا إلى هذا الرسم، وهو واضح إنه هنا عندي الانبوت هو تي ميكانيكال، وسرعة اللي الموجودة على الروتور شيفت، وبالنتيجة حيكون عندنا الكترو ماغنتيك تورك اللي هو الداخله للجنريتر، اللي خارجه من عنده هو الجنريتد باور. اوكي، اللي هي طبعا اكيد راح تجهز الى الباور سيستم نتورك. فإذا هنا الانبوت جنريتر هو تورك ميكانيكي وسرعة، والكترو ماغنتيك تورك، يعني إن بالنتيجة حيكون عندي يدخل الجنريتر، والنتيجة حيكون عندي باور جنريتد. فلو نجي إلى المعادلات الأساسية اللي تحكم لنا هذا الأوبريشن، فنشوف ال TA اللي هو الأكسلريتد تورك،
اللي يقيس لي اللي يعني هي معادلته تي ميكانيكال ماينس تي الكتريكال. فإذا هو الاكسلريتد تورك هو يساوي لي تي ميكانيكال ماينس تي الكتريكال، وبالنتيجة يعني الانبوت يعني الميكانيكال تورك ماينس التورك اللي هو الالكتريكال الخارج من الماشين. فهنا أنا راح يقيس لي الاكسلريشن تورك، يعني هنا يعني عزم التسارع خلينا نقول. فنجي هسه هنا تي ميكانيكال يساوي لي اي في الالفا ام. هنا الاي هو المومنت اوف انرجيا، والالفا هو طبعا هنا فنجي هنا مثل ما قلنا طلاب التي اي اللي هو acceleration torque يساوي تي ميكانيكال اللي هو عزم الميكانيكي ماينس التي الكتريكال العزم الكهربائي، ويساوي لنا الاي في الالفا ام اللي هو يعني التسارع خلينا نقول الميكانيكي في المومنت اوف انرشيا زائدا الدي في الاوميجا ام، والدي هو الدامبينج في الاوميجا ام هي السرعه. وبما انه الاكسلريشن او التسارع هو مشتقة السرعة، فنقدر نعوض عنه بالاي دي اوميجا ام باي دي تي زائدا دي اوميجا ام. وبما انه السرعة هي مشتقة المسافة، فاذا نقدر نعوض عنها بمسافة اللي هي ثيتا ام. طبعا هنا يعني كلية هذا نقيسها هنا على ماشين، ف يعني ناخذ نفس القوانين، لكن هنا طبعا مو سرعة خطية أو مسافة خطية أو إزاحة خطية، فهنا كليته عندنا روتيشنال لأنه هنا على ماشين. فإذا هنا تحولت المعادلة إلى هذا الشكل اللي هي بدلالة المشتقة الثانية للمسافة، والآي اللي هو المومنت أوف إنرشيا، الدي اللي هو دامبينج تورك، ومثل ما قلت لكم مشتقة المسافة بالنسبة إلى الزمن. نجي هنا طبعا هنا همنا الدامبينج هنا بهاي المعادلة بالذات فقط همنا الدامبينج كوفيشنت باعتباره انه هو صغير وممكن اهماله لتبسيط الحل، فصارت عندي المعادلة بهذا الشكل انه التورك الاكسلريتد يساوي لي الاي دي اوميجا ام باي دي تي. فاذا هنا نجي نضرب هاي المعادلة بأوميجا ام، فبالنتيجة اني المعادلة هاي هي بدلالة التورك. انا اللي يهمني يعني electrical power انه اللي يهمني هو البي الباور، فاذا يا اما باور يعني accelerated او بي يعني يعني للتورك يعني العفو الباور للماشين او الجنريتد او الميكانيكال والجنريتد. فاذا هنا اللي هي هنا نسميها التوربين. اوكي، فنجي هسه هنا نجي نضرب المعادلة هاي بالاوميجا ام بالسرعة، فراح تتحول لنا بدلالة الباور باعتبار انه العزم مضروب في السرعة هو الباور. فانه هنا صارت المعادلة بهذا الشكل. عندنا المومنت اوف انرشيا في السرعة تجي تساوي لي الانجولار مومنت، هنا عزم الدوران خلي بالعربي. فإذا تحولت المعادلة إلى هذا الشكل، وبعدها راح نكمل إلى أن نتوصل إلى معادلة تربط لنا الدلتا اللي هي الروتور انجل بالباور اكسلريتد. اوكي، فاذا هنا اجي اخذ المعادلات اجي ابسطها واحولها الى ما طبعا يعني حتى بالنتيجة حتكون عندي علاقة بين الانجلر بين العفو الدلتا والباور. فنجي الى هذا الرسم طلاب، تلاحظون انه صار عندي عندي اوميجا ام وعندي اوميجا نوت، الفرق بيناتهم هو الدلتا ام هنا أنا مسميها.
اوكي. فنجي هنا والفرق بين الدلتا ام والاكس اكسس هو الثيتا ام، والفرق بين الاوميجا نوت والاكس اكسس هو الاوميجا نوت في التي. فاجي من هذا الرسم استخرج الدلتا ام بدلالة الثيتا. اوكي. فاذا الدلتا ام من الرسم هي الثيتا ام. اذا نرجع للرسم، الدلتا ام هي الثيتا ام هي الثيتا الكلية ماينس الاوميجا نوت في تي. يعني هاي الزاوية اللي هي بين الاوميجا نوت والاوميجا ام اللي هي تهمني نشوف الريلاتيف ديفرنس بين الاوميجا نوت والاوميجا ان العفو ام. فاذا هنا هي هاي الدلتا اللي تهمني، فهي الثيتا الكلية ماينس الاوميجا نوت في تي. فإذا هنا من هاي المعادلة بشكل أولي توصلت إلى فد معادلة تربط لي الثيتا والدلتا. فإذا هنا وبالإضافة إلى السرعة. فنجي هنا ناخذ المشتقة الأولى. المشتقة الأولى بالنسبة للزمن صارت عندي المعادلة بهذا الشكل، ونرجع نعوض بالدي ثيتا باي دي تي اللي هي مشتقة المسافة بالسرعة من معادلات الفيزياء اللي تعرفوها. ونجي نشتق المعادلة للمرة الثانية. فصارت عندي المشتقة الثانية للدلتا ام اللي هي أنا أريد المعادلة بدلالتها تساوي لي المشتقة الثانية للثيتا ام وتساوي لي مشتقة السرعة بالنسبة إلى الزمن. فإذا صار عندي هنا المعادلة اللي هي المعادلة اللي استخرجناها، هاي المعادلة صارت عندي بدال الأوميجا هنا أقدر أعوض عليها بالمشتقة الثانية للدلتا. فإذا هنا تحولت هاي المعادلة إلى بدلالة الباور والمشتقة الثانية للدلتا. فإذا أو يعني بدلالة الباور والدلتا، وهذا هو المطلوب إنه حتى أربط العلاقة بين هذول التو فاكتورز. واضح؟ فإذا هنا صارت عندي المعادلة بهذا الشكل اللي هي ام في دي سكوير دلتا ام باي دي تي. فإذا نجي هنا الدلتا هي طبعا الكتريكال راديان تساوي لي هنا طبعا كل الكلام بما أنه مثل ما قلت لكم يعني هنا المعادلات اللي استخرجتها سواء بالمومنت اوف انيرشيا سواء بالانجولار مومنت او بال displacement يعني المسافة وغيرها كليتها استخرجناها على الماشين. فبالتالي كليتها اللي النتيجة اللي طلعت لي ان الكتريكال ان ميكانيكال راديانت. هنا ان ميكانيكال راديانت تشوفون هاي الام. اوكي. يعني دا اشوفها من ناحية يعني هنا عندي فد ميكانيكال موشن او يعني انجن او ميكانيكال خلينا نقول انه كل الزوايا والسرعة والفاكتورز اللي استخرجتها ان ميكانيكال فورم. فاجي هنا النتيجة حتكون عندي المعادلة كليتها بدلالة ميكانيكال فورم، فاجي احولها الى الكتريكال فورم. فالدلتا ان الكتريكال راديان تساوي البي اللي هي البولز على 2 في دلتا ام، وايضا الاوميجا اللي هي السرعة ان الكتريكال راديان هي البي على 2 في الاوميجا ان ميكانيكال راديان. اوكي. هاي ملاحظة جدا مهمة انه انا نتيجة الاشتقاق حيكون كليته ان ميكانيكال راديان، وبالنتيجة لازم احوله الى الكتريكال راديان لان انا اريد اقيس باور وفيلد ودلتا. بالدلتا مو ان يعني بمفهومها الميكانيكي او ولا السرعة بالمفهوم الميكانيكي. انا دا اشتغل هنا ان الكتريكال راديان، فاجي احول كل هذول القيم ان الكتريكال راديان، فاقسم طبعا على بي على 2 وبالنتيجة ححولها الى الكتريكال راديان. اوكي. فنجي هنا حتتحول عندي المعادلة بهذا الشكل، والام هنا راحت الام هنا الموجودة. فإذا هاي الام هي الكتريكال راديان، فصارت عندي البي اي اللي هو الاكسلريتد باور تساوي لي البي اللي هي للتوربين
ماينس البي للجنريتر، وتساوي لنا الام في دي سكوير دلتا باي دي تي سكوير. طبعا هاي المعادلة مو ان بير يونت، لذلك لازم احولها ان بير يونت، وبما انه هي باور وبالنتيجة اذا حتى احول الباور الى بير يونت لازم اقسمها على الاس بيس اللي هي مختارة للسيستم، فاجي احولها الى بير يونت اقسمها على اس بيس، وطلعت لي بالنتيجة هنا عندنا هاي المعادلة. اوكي، الام هي ما يكافئها هي الاتش في الاس على باي في الاف والاس هي عندنا الاس بيس، الاتش هي فاكتور يعني ينطي للماشين، والباي اف هي معلومة، فصارت عندي بالنتيجة النهائية البي اي تساوي لي، وهنا نرجع نأكد انه هاي ان electrical degree، فصارت عندي البي اي تساوي لي طبعا ان بير يونت تساوي لي البي توربين ماينس البي جنريتر كليتهم ان بير يونت، ويساوينا الاتش اللي هي الثابت للمشي لكل محطة تنطي طبعا بالنيم بليت خاصة بيها على 180 اف او على باي اف حسب ال عفوا حسب يعني السيستم اللي انا دا احسب عليه في دي سكوير دلتا على دي تي سكوير. هاي المعادلة هي معادلة سوينج ايكويشن اللي هي مثل ما تلاحظون كليتها تقيس قيم كهربائية وتربط لنا العلاقة بين الباور اللي هي accelerated وبين الدلتا للماشين. فهنا نشوف حالة السيستم هل هي متسارع أو متباطئ، وبالإضافة إلى قيمة الدلتا اللي راح تخرج لنا من هذا التسارع أو من هذا التباطؤ، وبالنتيجة راح أعرف حالة السيستم هل هو رجعت إلى الدلتا الأصلية، هل صار عندي اختلاف بالدلتا، هل إنه الدلتا صار بها تسارع بحيث ما ممكن إنه ترجع للستيبل اوبريشن، وبالنتيجة راح يصير عندنا losing of stability وغيرها من الأمور اللي راح ناخذها إن شاء الله بالمحاضرات القادمة. أوكي طلاب، فإذا هاي swing equation عندي إلها two form. هنا swing equation يعني طبعا بالديجري يعني بالراديانت، هنا حسب السيستم المستخدم. فهنا يا اما نقول ان اتش على باي اف في دي سكوير دلتا على دي تي سكوير، او ان ديجري حتكون اتش على 180 اف دي سكوير دلتا على دي تي سكوير. هاي ايضا جدا مهمة. طلاب هذا الاشتقاق هو اشتقاق مهم جدا، انه هو كيفية اشتقاق السوينج ايكويشن، بالاضافة الى هي المعادلة اساسا معادلة مهمة مثل ما قلت لكم تربط لي هذول البارامترز اللي هم مهمين بالنسبة الى الانجل ستابيليتي. اوكي، هاي هي الدلتا اللي هي باور انجل اللي هي هنا معروفة هي الانجل between a rotating reference ال RST اللي موجود وال Q axis in electrical radian or in electrical degree. واضح ان electrical radian اذا كان عندي هنا المعادلة نستخدمها اذا مطلوب من عندكم ان electrical radian يعني هنا تستخدمون المعادلة اللي بها باي اف. اذا مطلوب من عندكم ان electrical degree يعني هنا يعني مطلوب بالسؤال فرضا انه اكتب معادلة swing equation in electrical degree، وبالنتيجة راح تكتبون المعادلة ام 180 اف. واضح، لازم تفرقون بين المعادلتين، وبكل الحالات هو الاشتقاق واحد، لكن هنا بتمثيل الباي حيكون هنا يا اما باي او 180. نجي طلاب إلى هذا المثال اللي هو مثال تطبيقي عن swing equation. منطيني 3 phase hydro electric generator unit، منطيني ال H إلها 4 per unit second 60 هرتز، وال P اللي هو number of poles هي 32 poles.
اولا رايد الاوميجا اس، وهذا يعني هاي تعرفوها، الاوميجا اس هي 2 باي اف، وهنا استخرج قيمة الاوميجا اس. ايضا رايد الاوميجا اس ام ان ميكانيكال فورم، هنا يعني هنا ان الكتريكال فورم بالنتيجة، لان يعني كل القيم اللي استخدمتها هي ان الكتريكال فورم، فاكيد الاوميجا اس هي ان الكتريكال فورم. ان ميكانيكال راديانت حيكون عندنا هنا 2 على بي في الاوميجا اس، واستخرجناها ان ميكانيكال راديانت. اوكي طلاب، نيجي هنا المطلب الثالث، رايد give per unit swing equation. فقط اكتب ال per unit swing equation لهاي المعادلة. per unit swing equation هي ال h على باي f. طبعا هنا أنا ما محدد in electrical degree or in radiant degree، و العفو in radiant degree أو يعني أو electrical degree. فنجي هنا حنشوف المعادلة صارت عندنا h على باي f d سكوير دلتا على dt سكوير يساوي لنا ال pa ويساوي لنا ال pt ماينس ال pe أو p ميكانيكال أحيانا يسمون. يعني هنا ال pa هي عبارة عن p ميكانيكال ماينس p electrical، وجا عوض كل الأرقام اللي معطات ب swing equation. يعني إذا مطلوب من عندكم فقط swing equation، اللي تسووه هو تكتب المعادلة for swing equation وتنزل الأرقام اللي موجودة عندك بالسؤال. هسه نجي على المطلب الرابع. هنا أنا مطينا if PM يساوي لنا 1 per unit، والأوميجا تساوي لنا الأوميجا اس، والدلتا يساوي لنا 10. هنا هذه الدلتا تساوي لنا 10، يعني كان السيستم يشتغل بهذا الحال، الأوميجا تساوي لنا أوميجا اس، ويعني يدور بالسينكرونس سبيد، والدلتا إلى هي كانت 10 ديجري، وبي ميكانيكال الانبوت ميكانيكال باور إلى 1 بير يونت. رايد الباور انجل اللي هي الدلتا after 3 cycles when a 3-phase fault occurs at the terminal of the generator. هسه نجي هنا. إذا هنا هاي القيم اللي معطات هي قيم initial كان يعمل بيها الجنريتر، بعدها صار عندنا disturbance على التيرمينال of the generator، والمطلوب انه نشوف حالة الدلتا after 3 cycles. نجي هسه هنا اكيد من swing equation اللي هي كتبناها، هاي swing equation 4 على 60 باي دي سكوير دلتا على دي تي سكوير تساوي لنا بي ميكانيكال. هاي هنا مثل ما قلت لكم هاي قد يكتبوها بي تي اللي هي توربين، يعني باور فور توربين، او بي ام اللي هي ميكانيكال باور، اللي هي بالنتيجة بي ام ماينس بي اي تساوي لنا البي اي اللي هو الاكسلريشن. فنجي هنا، إذا هنا ال PA صارت P mechanical minus P electrical، وتساوي لنا 1 اللي هي المعطاة، ال P mechanical 1، والelectrical بما أنه صار الفولت على التيرمينال of the generator، فإذا ال P electrical صارت equal to 0. فإذا هنا معادلة أو swing equation تساوي لي بالنتيجة 1. نجي هنا نستخرج، هو المطلوب استخراج قيمة دلتا، فأجي من هاي المعادلة استخرج عندي فقط يعني القيمة المجهولة هي قيمة دلتا، والبقية هي يعني معلومات موجودة. أجي استخرج قيمة دلتا. المشتقة الثانية للدلتا تساوي لي هذا المقدار. أجي حتى استخرج دلتا لازم أكامل هاي المعادلة مرتين. أوكي، فأجي أكامل للمرة الأولى. نجي إذا كاملنا الدلتا دي سكوير دلتا إلى دي تي سكوير، كاملناها مرة، نجي حيكون عندي هنا طبعا تكامل محدد، وبالنتيجة عندي ثابت، هذا الثابت موجود. فإذا هنا صارت 60 باي على 4 في تي زائدا سي. هذا السي هو ثابت. هذا شلون استخرج هذا الثابت عادة بالتكامل المحدد؟ هو من الانيشال كونديشن. فإذا الانيشال كونديشن اللي هي لهاي المعادلة
ما يقابل هاي المعادلة هي بالأساس شنو تنطيني؟ تعطيني مشتقة دلتا بالنسبة إلى الزمن. فإذا الثابت هي أيضا مشتقة دلتا بالنسبة إلى الزمن، لكن بالinitial condition. أوكي، فإذا هنا الانيشال كونديشن اللي معطات إلي بالنسبة للدلتا هي شنو؟ الدلتا كانت 10. أوكي، فإذا مشتقة الدلتا بالنسبة للزمن بالانيشال ايش قد مقدارها؟ مقدارها 0. أوكي، فإذا هنا مشتقة الدلتا بالنسبة للزمن at initial condition مقدارها 0. ليش؟ لأنه الدلتا بالانيشال هي كانت ثابتة على قيمة 10 ديجري. اوكي، فنجي هسه هنا صارت عندي المشتقة لل10 هي مشتقة الثابت تساوي لنا 0. نجي هنا نكامل مرة ثانية، فصارت عندي نتيجة التكامل هي دلتا with respect دلتا نعم دلتا with respect to time، يعني هنا دلتا في التي أو دلتا للتي العفو. فإذا تساوي لي نكامل مرة ثانية، إذا هنا تي سكوير على 2 صارت عندي زائدا أيضا ثابت للتكامل. هذا التكامل بالمعادلة هاي يكون مرادف إلى المعادلة هي نفسها، أو يعني ما يعني شو تساوي لنا المعادلة أو شو أريد أستخرج من عندها. فهنا أريد أستخرج الدلتا، يعني هاي معادلة دلتا، فإذا هذا الثابت هو indicate to دلتا. أوكي، بس شنو هنا بما أنه ثابت فهو بالإنيشيال، فإذا الدلتا السي هي تساوي لي الدلتا بالإنيشيال. أوكي، لما التي equal to 0 أو بالإنيشيال كونديشن، فنجي هنا السي هو الدلتا بالإنيشيال كونديشن اللي هي معطاة 10 ديجري أو تساوي لنا 0.174 راديانت. اوكي، فاذا هنا اجي استخرج قيمة الدلتا. صارت عندي المعادلة بهذا الشكل، الدلتا with respect to او دلتا للتي تساوي لي 60 باي على 8 في تي سكوير زائدا هذا الكونستانت. نجي هسه هنا المطلوب من عندنا انه نشوف قيمة دلتا after 3 cycles. after 3 cycles السايكلز ما تعطيني indication، يعني اني هاي المعادلة with respect to time هنا مو للسايكلز، فاجي هنا اقدر من التردد اللي هو التردد او الهرتز هو cycle per second، فاذا عندي السايكلز هي 3 وعندي التردد اللي هو cycle per second 60، فاقدر من عندهم استخرج قيمة السكند. صحيح، فإذا هنا التي لل3 سايكلز يساوي 3 على 60 سايكل بير سكند، وبالنتيجة حيكون عندي هو 0.05 سكند. اوكي طلاب، فإذا هنا أيضا هاي نقطة مهمة إنه ال3 سايكلز هاي ال3 هي مو indicates to time، هاي to cycles. اوكي، فحتى استخرج التايم اشوف السايكل بير سكند اللي هو الهرتز او التردد المعطى، يعني الهرتز سايكل بير سكند التردد، فاذا هنا اقسم السايكلز على السايكلز بير سكند وبالنتيجه راح يكون عندي السكند او يعني indicates to time. اوكي، فهنا استخرجنا اذا ال 3 سايكلز يعني هنا 0.05 سكند، فاجي اعوض بمعادلة الدلتا، اعوض بمكان كل تي ب 0.05، فصارت عندي المعادلة هنا مقدارها المعادلة بهذا الشكل، وبالنتيجة استخرجنا قيمة دلتا in radian، ونجي نحولها إلى ديجري حتى نقارن طبعا. فنشوف هنا لما حولناها إلى ديجري صارت عندي الزاوية أكبر. أوكي، هنا كانت بالإنيشال كانت 13 وبعدها صار عندي هنا يعني بعد حدوث هذا الديستربنس صارت عندي الدلتا العفو بالإنيشال كانت 10 وبعد حدوث الديستربنس صارت عندي الزاوية مقدارها 13. اوكي، فاذا زادت هاي الدلتا بعد حدوث الديستربنس زادت بمقدار 3 درجات تقريبا. اوكي،
اوكي طلاب، فاذا هنا استخرجنا قيمة الدلتا. طلاب اقروا هاي المحاضرة، وايضا اذا عندكم اي سؤال او اي شيء راسلوني وانا ان شاء الله راح اجاوبكم. الطلاب هذا الترانسفير رياكتنس اند باور فلو ترانسميشن لاين بهذه الطريقة يعني أنا أنطيها عادة، لكن هسه يعني خلوها للإطلاع، ما مطلوبة من عندكم. وبعدين إن شاء الله راح أشر لكم الأشياء المهمة واللي نحتاجها بيها كمعادلات. هاي كليتها هسه نحدد بعدين هاي الأمور شغلات بيها مهمة. فيديو ثاني إن شاء الله راح أحدد لكم شنو الشغلات المهمة بهذا الاشتقاق، وشنو الشغلات اللي راح تهملوها. اوكي، وشكرا جزيلا.